اليوم غادي نشوفو الصفحة 134 ليكسيك لي زونطونيم الأضداد. نشوفو الأمثلة. J'observe et je découvre. ألاحظ وأكتشف. Nos voisins جيراننا ne jettent jamais ما كيرميوش نهائيا ولا أبدا les ordures الأزبال par terre في الأرض. Notre quartier حينا est toujours propre دائما نظيف. كتلاحظ هنا دائما هنا نهائيا ولا أبدا. الجملة الثانية une rue polluée شارع ملوث ولا موسخ fait le malheur كيدير التعاسة de ses habitants الساكنة ديالو. alors qu'un parc fleuri ولكن حديقة مزدهرة فيها الزهور fait leur bonheur كدير لهم السعادة. تلاحظوا bonheur السعادة malheur التعاسة. Les autres phrases. On a détruit le vieux souk. نحن هدمنا السوق القديم ولا السوق القديم يعني الشيباني le vieux souk. pour باش لكي construire نبنيو un nouveau marché. إذا ريبنا السوق التقليدي وبنينا باش نبنيو واحد مارشي هادي بشكل عصري سوق عصري. يعني كتلاحظوا ديتروي كونستروير يعني نهدمو نبنيو. Il est impossible إنه مستحيل de se rendre au sommet de cette montagne en voiture. إنه مستحيل أننا نطلعو القمة sommet والقمة de cette montagne ديال هاد الجبل بالسيارة en voiture mais à pied ولكن على الرجل c'est possible ممكن. impossible مستحيل possible ممكن. إذا لأن ما كاينش الطريق ديال الطوموبيلات صعاب أننا مستحيل أننا نطلعو بالطوموبيل ولكن كاينة مسالك ديال الرجل ممكن نطلعو حتى القمة ديال الجبل. ندوزو للأسئلة. Je manipule et je réfléchis. Observe la nature. شوف الطبيعة ديال des mots en couleur dans chaque phrase. في كل جملة. Que constates-tu? Les mots en couleur لاحظنا بأنهم مجموعا إما كيكونوا des verbes بحال détruit, construit, des verbes. Ou bien des adjectifs. نعوت أو des noms بحال اللي شفنا malheur, bonheur أو des adverbes بحال ديك jamais, toujours. إذا ممكن يكون إذا لاحظنا شنو لاحظتوا بأن لا كان verbe خص يكون verbe لا كان nom خص يكون الضد ديالو nom كان adjectif خص يكون الضد ديالو adjectif كان adverbe خص الضد ديالو يكون adverbe. إذا à l'intérieur de chaque phrase في وسط كل جملة les mots en couleur هذوك الكلمات اللي ملونين ont-ils le même sens? Non, ils n'ont pas le même sens. Ils ont le sens opposé. يعني عندهم المعنى متضاد يعني الضد ديال هذه malheur bonheur يعني السعادة التعاسة السعادة jamais toujours أبدا دائما possible ممكن impossible مستحيل détruit يهدم construit يبني. السؤال الثالث نشوف واش كيقول. dans la phrase D ها هي la phrase D قال لك comment sont formés les mots contraires كيفاش تصاوبوا لنا هاد les mots contraires. تصاوبوا لنا on a ajouté un préfixe أضفنا واحد البريفيكس. بريفيكس يعني الحروف زائدة في الأول
على لو راديكال. هذا لو راديكال زدنا له حروف في الاول كتسمى بريفيكس. الا زدنا له هاد الحروف الزايده في التالي في الاخر غنسميوه سيفيكس. بحال نقول برو سويفون بريفيكس سيفيكس. اذا باش شكلنا هذا اون اجوتون ان بريفيكس. اذا نكتبوها كيفاش شكلناه. نقولوا اون اجوتون ان بريفيكس. un préfixe. هكا باش شكلنا الضدين. ندوزو جو روتيان نشوفو شنو في القاعدة شنو خصنا نشدو من هاد الدرس. قالك لي زونتونيم الأضداد سون هم دي مو كلمات دو سونس اوبوزي بمعنى متضاد او دو سونس كونترير بمعنى متعاكس. مثلا بلون نوار أبيض أسود. غران بوتي كبير صغير. شو فخوا ساخن بارد. هادو هما لي زونتونيم. وكاينه من بعد غادي نشوفوا لي سينونيم. السينونيم هما المترادفات. هادو دابا كنشوفوا الاضداد اللي فيهم معنى متضاد. لي سينونيم كنشوفوا المترادفات كنشوفوها في درس اخر. دونك لو مو كي ديزيني سيت اوبوزيسيون اي لانتونيمي. يعني الكلمه اللي كتبين لك هاد التضاد كنسميوها لانتونيمي. يعني التضاد هو لانتونيمي. ولي زونتونيم هما المتضادات دوك الكلمات اللي متضادين. On peut aussi former ممكن أيضا أننا نشكلو des زونتونيم أضداد ou mots contraires ولا كلمات متعاكسة المعنى en ajoutant بإضافة des préfixes بحال اللي شفنا في possible impossible tel que les préfixes مثلا des بحال مثلا favorable défavorable équilibre déséquilibre devant une voyelle كتكون هاد اس مثلا شنو هادي معقلتش شنو نديرو. مثلا هادي هنا impossible possible impossible régulier irrégulier. هنا honnête malhonnête. اذا هادو كامل دي بريفيكس اللي كنشكلو بهم الاضداد. الاخرين هربوا لي. هنا اكزامبل possible impossible هما عطاوك branché débranché adresse maladresse adorable inadorable. هذيك in بحال هنا inadorable régulier irrégulier agréable désagréable. يعني كيعجب ما كيعجبش. Les antonymes peuvent الأضداد ممكن يكونوا être des noms يكونوا أسماء. ولكن إلا كان حاجة اسم ما يمكنش الضد ديالها يكون فعل. اسم خصو يكون الضد ديالو الاسم. أو des verbes فعل خصو يكون الضد ديالو فعل. أو des adjectifs نعوت نعت خص الضد ديالو يكون نعت آخر. des adverbes خص تاني يكون بحال الحال. adverb هو الحال. إلا كان هنا الحال خص يكون هنا تاني حال إكسيتيرا يعني إلى آخره. ندوزو الصفحة ديال التطبيقات صفحة 135. جو مونترين أتدرب. قالك أونتور دور على لو كونترير على الضد ديال دو مو سوليني ديال الكلمة المسطر عليها. الكلمة اللي مسطرين عليها ندورو على الضد ديالها من دوك الكلمات اللي مقترحينهم علينا. مثلا هنا قال لك اون في جويوز فتاة سعيدة. هنا عندك غي لونغ وتريست. كي هي سعيدة لونغ طويلة وتريست حزينة. إذا الضد ديال جويوز هو تريست بطبيعة الحال. الجملة الثانية une mauvaise un mauvais temps. هنا propre ولا beau ولا sombre. mauvais temps mauvais temps كنقولها لحال الطقس ملي كيكون الطقس خايب. هنا في الدارجه كيقولوها بعض المرات كيقول الموفيطا. الموفيطا يعني الوقت خايبه. هنا الموفيطا كيعنيو بها هنا في الدارجه بان الفلوس ما كايناش ولا الفقر. ولكن الموفيطون هو الجو مسحب ولا الشتا غطيح ولا هذيك. المهم الوقت خايب موفي طون. هنا العكس ديالها شنو هو؟ واش بروبر ولا بو ولا سومبر؟ بروبر نظيف. بو زوين يعني مشمس وصح. والسومبر هي مظلم. إذا موفي طون العكس ديالها هو بو طون. الجو صح ولا الجو مشمس ولا. هنا الجملة سي نشوفو شنو فيها. الجملة سي اش كتقول؟ اون فواتور نوف سيارة جديدة. هنا انورم كبيرة ضخمة.
ولا ancienne قديمة ولا propre نقية. إذا الضد ديال une voiture neuve هو une voiture ancienne. الضد ديال جديدة هي قديمة. هنا قال لك de l'eau propre الماء صافي ولا نقي، الماء نقي. de l'eau limpide ولا froide ولا sale. إذا شنو الضد ديال بروبر؟ شنو الضد ديال نقي؟ واش لامبيد اللي هو شفاف زعما صافي وشفاف، ولا فخواد بارد، ولا صال موسخ؟ إذا الضد ديالها هو صال موسخ. ما نقي ما موسخ. نشوفوا الضد ديال هاد الجملة، ندوزو لهاد الجملة او. اون فوري entretenue يعني مهلين فيها، مقادنها، مقادن لها الشوارع ديالها، مصاوب لها الأشجار ديالها. واش كيعنيو بها؟ يعني كاين شي مثلا كاين كارد فوريستيال اللي مقابلها ومقاده. كيكون عندك شي جاردة في الدار كتكون اونتروتوني، اما مقادها بشي جاردينيه اللي مقادها حتى راسك ولا مسموح فيها. اذا نشوفوا الضد ديالها شنو؟ واش بيان بروبر نقيه بزاف، ولا زوينه، ولا ابوندوني يعني متروكه يعني مهمله. الضد ديال اونتروتوني مقاده هي مهمله، يعني ما عندهاش اللي قابلها، مهمله. ندوزو للسؤال الخامس، نشوفو شنو مطلوب منا. قال لك ريكري سي مو، اعد كتابه هاد الكلمات اللي عطيناهم لنا، اقترحناهم علينا اون سوبريمون. وخصنا نحيدو، نعاودو الكتابه نحيدو لي بريفيكس، يعني دوك الكلمات اللي قلت لكم من قبل بور تروفي لور كونترير. دوك الكلمات دوك الحروف اللي زايدين في الاول ديال الراديكال ديال الكلمه نحيدوهم ونعاودو نكتبو باش نلقاو الضد. مثلا امبوسيبل غادي نحيدو لها شي حروف ونلقاو الضد ديالها. امبوسيبل هو مستحيل، الا حيدنا لها اي ام غتولي بوسيبل. بوسيبل وهو ممكن، بوسيبل ممكن. هنا مالوغو هادي امبوسيبل حيدنا هادي. مالوغو غنحيدو مال هو تعيس ولا حزين، غتولي لنا heureux. heureux. لو ديزوردر هنا الفوضى، شي حاجه من شي بيت كتدخل كتلقاه فيه الفوضى، يعني حتى حاجه ما منظمه في بلاصه، كلشي مزلع، كتسمى لو ديزوردر، عدم النظام، ما كاينش النظام. النظام هو اوردر، اوردر، لوردر النظام. انجوست غير عادل ولا ظالم، كتسميوه ظالم انجوست. مثلا كتقول له سو جوج اي انجوست، يعني هذا القاضي غير عادل ولا هذا. هنا نقولوا جوست هو عادل. لا جوستيس هي العداله، جوست. اذا شنو حيدنا هنا؟ قلنا هاد اس كتزاد كتكون كتلاقى مع شي فويال. انجوست. ديفير العكس ديالها هو فير، فير ديفير هو كتحيد شي حاجه. مثلا درتي مثلا خيطتي الجرح ديالك، هنا ملي كتحيدو كتسمى ديفير، كتقلع ديك الخياطه ديفير. شي حاجه كديرها، شي حاجه كتحيدها كتزولها. هنا ديغونفلي، ديغونفلي العكس ديالها. ديغونفلي هي تفش، مثلا ديغونفلي ان بالون، تفش واحد الكره. هنا غونفلي يعني تنفخ. غونفلي مثلا ديغونفلي غونفلي اون بيسين، ولا ملي كيكون كتنفخ ديك لا بيسين ديال الميكا، ولا كتغونفلي، اما كتغونفلي ولا كديغونفلي، ولا بالون غونفلي. هنا عندنا امبريفو غير متوقع، مثلا لا بلوي ايتي امبريفو يعني غير متوقعه، طيح الشتا. مثلا كنتي امبريفي باش تنجح ونجحتي، ولكن العكس ديالها هو بريفو يعني متوقع. بريفو بحال شايفها من قبل، بريفو اسم متوقع. هنا انكابابل كنحيدو لها ان تولي كابابل. انكابابل هو شي واحد اللي ما قاد يدير حتى لعبه، يعني سوقو خاوي انكابابل. وهذا كابابل يعني واحد قاد، كنقولو قاد مقيد، كابابل. هنا مال شونس سوء الحظ، والحظ هي لا شونس.
إذا واضحة القضية. دابا حيدنا لهم دوك لي بريفيكس وكونا كلمات أخرى اللي هما الأضداد ديال الكلمات الأولى. ندوزو للسادسة جو ميفالو. Je m'évalue قال لك forme des antonymes en utilisant le préfixe convenable. كونا أضداد باستعمال هذوك الحروف القبلية المناسبة، مثلا مال ولا إيغ ولا دي ولا أم ولا إل. يعني هنا هادشي ماشي عاد تقمر ولا عاد تبقى تعلم على بالغيب شنو نديرو، يعني خاصك تكون فايت شايفهم، فايت سامعهم، فايت قاريهم، ماشي عاد نبقاو نديرو واحد جوج ثلاثة تطيح فيها. إذا هنا لوجيك شنو اللي يناسب هنا هو illogique منطقي غير منطقي، كتزيد إل illogique. هنا موبيل يعني شي حاجة متحركة، الضد ديالها هو إيموبيل غير متحرك. إيموبيل انتبه، إيموبيل هنا موبيل كنقولو التليفون موبيل، الهاتف المتنقل يعني كيتحرك، كاين واحد الحركة. و التليفون فيكس سي ان تليفون ايموبيل، ولا واخا دابا حاليا راه ولاو تليفون فيكس كيتحرك في حدود ديال 50 متر. المهم موبيل هو متحرك، ايموبيل غير متحرك. ايموبيل. هنا ريسبونسابل مسؤول، واحد الشخص مسؤول زعما عنده احساس بالمسؤوليه ولا انه خدام مسؤول في شي حاجه. هنا نقولوا ايريسبونسابل يعني غير مسؤول، شي واحد اللي كيدير شي مثلا اللي كان يزبل في الطريق ولا هذا كيتسمى سي ان نورم ايريسبونسابل يعني غير مسؤول، عديم المسؤول، عديم الاحساس بالمسؤوليه، شي واحد ما تعولش عليه يعني كتسمى ايريسبونسابل. عاد فنيان ولا هادي ولا سوق خاوي. هنا نقولوا ادغوا يعني شي واحد ناضي ادغوا، مثلا كنقولوا شي واحد اللي كينيش مثلا فردي ولا كينيش بنبله ولا هادي كيجيب داك الشيء في البلاصه، يعني سي واحد الشخص اللي ادغوا يعني عنده الدقه. العكس ديالها هو مالادغوا، مالادغوا هو شي واحد اللي غير يتخبط، يعني غير كيهيشر وصافي، مالادغوا كيخربق. نقدروا باش نفسر لك شنو هي ادغوا مالادغوا. مثلا ديك اللعبه ديال البولينغ اللي كتضرب واحد الحديده وكطيح دوك دوك المجسمات، كيكون واحد 9 ولا هذه كطيحها. شي واحد ادغوا هو اللي كيجيبها كيطيح كلشي، مالادغوا هو اللي ما كيقيس حتى وحده ولا كيقيس وحده، مالادغوا. هنا مونتي، مونتي ما كنقصدوش به صعاده، مونتي مثلا المونتاج يعني كتصاوب شي حاجه، كتجمع شي حاجه كتكون مفركسه. مثلا عندنا ماريو كيقول راه نمونطيو هذا الماريو راه ديمونطي، يعني مثلا ما كيدخلناش لواحد البيت، ماريو كبير ما كيدخلناش لواحد البيت كنديمونطيوه حتى كندخلوه كنعاودو نمونطيوه. اذا اللي صراحه لنا هو ديمونتي، ديمونتي هو التفكيك، ديمونطاج. مثلا كنقولوا الطوموبيلات مثلا داسيا ولا هادي كيتمونطاو في المغرب، يعني كيتجمعوا الاجزاء ديالهم، ماشي المغرب كيصنعهم انما كيجمع الاجزاء ديالهم. ديمونتي ولا مونتي جمع فكك. ندوزو للتمرين رقم 7. اش كيقول؟ ريكري شاك فراز، اعيد كتابه كل جمله اون رومبلاسون بتعويض لو مو سولينيي الكلمه المسطر عليها بحال هادي بار سون انتونيم بالضد ديالها. مثلا جوفر لا بورت دو لا كلاس، انا افتح باب القسم، نقولو جو فيرم، je ferme. Je ferme la porte de la classe. نتوما تكملوا راسكم. هنا Sarah a obtenu une bonne note. سارة خدات نقطة زوينة. نقولوا نديروا نقاط الحذف، نقولوا une mauvaise وتكمل نوت. هاد بون ولات mauvaise. هنا je ferme تكملوا je ferme la porte de la classe. هنا le touriste commence son voyage. نقولوا le touriste termine ou la achève, termine ou bien achève son. السائح بدأ سفره ولا رحلته، نقولوا هنا أنهى سفره أو رحلته. هنا rouler sans permis
est autorisé. انك ترولي بلا بيرمي est autorisé مسموح به. غنقولو et انك تترولي يعني تسوق الطوموبيل بلا بيرمي est défendu. est défendu. يعني ممنوع. بحال كنلقاو في شي بلايص كنلقاو défense de fumée يعني التدخين ممنوع. إذا ترولي بلا بيرمي ممنوع est défendu. Ce monument a été détruit. هذا راه شفناه في الأول دوك الأمثلة اللي عطاونا. Ce monument هاد المآتي العمرانية ولا هاد المعلمة a été détruit il y a des siècles. تهدم منذ قرون. إذا جا نقولو a été construit. construit يعني تبنى. construit. construit il y a des siècles. construit il y a des siècles. هذه راها الصفحة 135 والدرس هكا وصلنا للنهاية ديالو. إلى الملتقى.